احنا المؤمنين انا اعزاء. لو كان كنا اعزاء ما تحكمناش فرنسا قرن 32 سنة. كي كانت فرنسا هنا الكبار يعرفوا ما يمشيش ولد البلاد في الصومعه، القور هما اللي مواليهم. احنا ما كانوش نسميونا الجزائريين، كانوا يسميونا les musulmans ولا les arabes ولا les indigènes. عشنا قرن و32 سنة وحنا ذلال في بلادنا، لاننا عندنا راقده وتمانجي. ربي يقول فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. انت ما عندكش الحمص، ما عندناش العدس، ما عندناش اللوبيا، وانا حاسبين رواحنا حاجة كبيرة. منذ اسبوعين داروا ماتش في البليده، تغلقت البليده كامل. وقال لك شيخنا الكبير تاعنا في ذاك الوقت نقدروا نخدموا deux coupes du monde. تكذب، تخدع في روحك، تهف في عباد الله، ماناش عارفين وين رانا عايشين.